الطفلة كي يجي يخطبها واحد تحبو. مالا حبيت تناسبنا وليدي؟ والله يا عمي كيما تحب انت، انا راني قابل ندي بنتك ونناسبك. هيا على بركة الله، حبيت برك نسقسيك يا وليدي. تفضل يا عمي. عندك دار؟ دار ما كانش يا عمي، انني ساكن مع la famille ورانا في بزاف الله يبارك فايتر 50 واحد. ها مع la famille. بابا خلاص. خدامه وليدي؟ في هذه ما نكذبش عليك يا عمي، الصراحة انا نكره الخدمة، انا انسان معجز، نحب غير ناكل ونرقد، و des fois نرقد وناكل. بابا نسقسيك برك، علاش جاي؟ شوف بنتك يا عمي انا خاطيني، اي عام وهي تقول لي اروح تخطب اروح تخطب اروح تخطب، انا خاطي يا عمي. شوف بنتك اللي حالك هكا، شوف ال qualité اللي جايبت لي، شوف ال qualité اللي مدخلت لي الدار. بعد نتفاهموا بعد نتفاهموا. واش بك قاعد تشنفي عليا انا؟ واش درت انايا؟ انت دايما تدري لي هكا. هي يا عمي اقسم بالله والله كل يوم اروح تخطب اروح تخطب، قلت يا ودي انا مش تاع الزواج. شوف بنتك يا عمي، نمشي يا عمي نروح. روح الله يسالك يا وليدي روح، واذا رجعت قلت لك شي حاجة قول انا خاطيني، ياك ياك عمي. روح كمل رقادك روح. وانت يا حسابي معاك من بعد بنت الكلب، حسابي معاك من بعد. روح وليدي روح روح روح.